يقال أن مساحة هذا الكوكب تفوق نصف مليار كيلومتر مربع، وعلى الرغم من كل هذا الاتساع إلا أن أحدهم لا يستطيع النوم إلا ضاما ركبتيه إلى صدره. فيزيائيا، لأن المكان الذي هو فيه أضيق من أن يتسع لذراعين ممدودتين. أما بعيدا عن الفيزياء فلأن عالما كاملا خذله. إنه صاحب فنجان القهوة الآخر. كتبت الريح العنيد، أنا حجرة، أنا سوسني، أنا سوسني يا وطني. عام مضى، هل تعرفين؟ جحدت به الأيام وجهي، لم تقل كيف السجين. عام مضى أماه، ليتك تعرفين. الدمع يلهث في العيون، والقيد أدماني وفاضت بالشجون. أماه هل تأتي النجاة؟ أماه وجهك لا أراه. عام مضى وصفاء قلبك لا أراه. أماه هل تأتي النجاة؟ دجت الحياة وجف دمعي في الحياة. لكن للحر، وليس هذا إلا للحر، وجهة نظر مختلفة. هذا المكان الضيق يتسع في رأسه وكأنه مجرة، لأن الحرية فكرة، والفكرة لا تحتجز في مكان. وطني يا جبل الغيم الأزرق، وطني يا قمر الندي والزنب، يا بيوت اللي بيحبونا، يا تراب اللي سبقونا، يا صغير وساعدني وساعدني يا وطني. بطلنا وهو في زنزانته سيمشي في الأسوار، سيلاعب ابنته الصغيرة، وكما في كل صباح سيشرب فنجان قهوته مع زوجته. أنا سوسني يا وطني. من يقدر على جراحنا؟ نحن أبناء الألم. شهر كامل منذ أن بدأ الأسرى الفلسطينيون إضرابهم عن الطعام احتجاجاً على سوء أوضاعهم في السجون الإسرائيلية. طلباتهم تبدو بسيطة على الورق، وقف الاحتجاز الانفرادي والسماع. ولكن ماذا لو عرف صدفة أن العالم في الخارج لم يعد يأبه لا به ولا بقضيته؟ ماذا لو استطاع أن يخرج حقاً ذات يوم وتفاجأ من هذا الحوار الذي يدور بين شخصين؟ ماذا لو دخلت لأذنه سموم كلامهم البعيدة كل البعد عن قضيته عندما تذكر
ترى ما هو حجم الغصة التي ستنهش روحه؟ هذا الذي ضحى بحريته في سبيل وطنه غدا اسمه سلعة لا تذكر سوى بالاحتفالات والمناسبات. أما الحقيقة، الحقيقة المرة، هي عندما يطلب أحدهم من صاحب المكان النقل إلى القناة التي تعرض ما هو بالنسبة لهم الأهم. الموكب الموعود شق طريقه عبر البحار، وسرى تعانقه النسائم والمحار. ورأيت طلعتك الندية من بعيد، مثلت أمامي مثل طيف لا يحيد. أماه يا لحن النهار، هل تسمعين؟ القلب يخفق والتشوق والحنين. أماه ليتك تسمعين ندائي الملهوف، يخترق الجدار، يأتي إليك مع الطيور الباكيات على الديار، يأتي مع المطر المحلق فوق أطلال المآسي والألم. أماه يا أحلى نغم، يا من خلقت وجودي المشهود من جوف العدم. كبر الأسير وأبرقت عيناه، وهف الفؤاد إلى الحياة. أماه هللت النجوم على القمم. الموكب الموعود شق طريقه عبر البحار، وسرى تعانقه النسائم والمحار. ظل يفوح بالانتصار، ورسائلي ركب سيخترق الحصار. أماه يا لحن النهار، هل تسمعين؟ الناتي الحرى بأقبية السجون، لا شيء غير الليل والقيد الكبير ومصائب الزمن العسير. سوداء تلتحف المنون. أماه ليتك تسمعين. القلب يخفق والتشوق والحنين، لكنني أماه مهما طال سجني لن أهون. أماه إني لن أهون، وبريق وجهك في المآفي كالنهار، كالموج يعتنق المحار. لا، لن أهون، فأنا وأنت على انتظار، فأنا وأنت على انتظار.